نشوف السؤال ده مع بعضينا هنا. بيقول 35 years old banker presents with intermittent lower abdominal pain. واحد عنده 35 سنة بانكر، كل شوية يجيله ايه lower ايه intermittent ايه abdominal pains في اللور abdomen، وعنده gaseous distension في الابدومين with tendency toward diarrhea whenever he is stressed out. الكلمة دي once بيقولها يعني بيريفير يعني الكيس على طول لمخنا يروح على Irritable Bowel Syndrome اللي هي السباستيك كولون اللي بيجي related للستريس. He is a heavy cigarette smoker، وده ماشي معاهم قوي، بيزود الستريس ممكن يزود قوي حالات او يعني الاعراض في Irritable Bowel Syndrome. Physical examination shows only diffuse abdominal distension، ما كانش في حاجه remarkable، ما كانش في masses، ما كانش في كذا، شويه distension عام في الابدومين. The most important criteria of abdominal pain in this disease is اكتر حاجه كرايتيريا تساعدني في تشخيص الحالة دي. هل وجود ريكتال بليدنج؟ هو في السباستيك كولون ساعات بقى فيه كونستيبيشن جامد قوي، وساعات ده يجرح يعمل فيشر يعمل بليدنج، بس هو مش دايركتلي يعني بيعمل. associated diarrhea ممكن relieved with defecation. دي اهم حاجة في الدنيا، انه لما يبقى فيه يعني البينز دي relieved with defecation، دي على طول بتساعدني اقول دي مش حاجه اورجانيك سيريس، لانها بتبقى ريليفد. الاورجانيك كونديشن السيريس بتفضل موجوده، يعني لو في حاجه عامله ابدومينال بين هيفضل موجود يعني، فده لما بعد الديفيكيشن او قبلها هيفضل الكوز موجود، لكن الديفيكيشن ان هي تحسنه دي تمشي قوي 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 مع تشخيص السباستيك كولون الحقيقه، انه يبقى ريليفد باي ديفيكيشن. دي معناها مش حاجه اورجانيك قوي، يعني الحاجه الاورجانيك غالبا بتفضل موجوده قبل وبعد ديفيكيشن، هتبقى موجوده يمكن بدرجات متفاوته، بس كونه يبقى ريليفد بيها دي تمشي قوي مع سباستيك كولون. اللي هو الاريتابل ايه باول سندروم اللي بيجي البين هنا هو كده وسبازم في الكولون، وده common disorder that affects large intestine عامة. الساينس والسيمتومز بتاعتها cramping low abdominal pains، bloating وgaseous distension، diarrhea، ساعات تيجي alternation with constipation or both. وبيحصل مع السبازم الجامد لما يبقى فيه فوقه الستولز بيحصل بيوتريفاكشن فيها، ويحصل بص لوز دايريا ايه تحصل ايه فجأة ايه نتيجة لذلك، نتيجة تجمع ايه الفيكال ماتر هنا، يحصل ايه البيوتريفاكشن زائد، ويحصل ليكويديتيشن تبقى ليكويفايد، يحصل ايه sudden ايه دايريا ممكن ايه لحظي كده. The most common symptom بتاعت Irritable Bowel Syndrome include change in the appearance or frequency of stools and abdominal pain that is relieved by defecation. يعني أهم كلمة البين اللي يبقى relieved يبقى دي مش أورجانيك، يبقى دي حاجة more or less اللي هي يعني مش عاوز أقول psychological، بس هي Irritable Bowel Syndrome فيها نقدر نقول psychological element، ولكن فيها spasm حاصل، فيعني ما أقدرش أقولها بس psychological، في spasm حاصل. والابدومينال بين بتاعها بيبقى relieved by ايه defecation زي ما السؤال قال. Child 8 years old witnessed to have loss of conscious for 6 minutes after head trauma. يعني head trauma بعدها فقد الوعي 6 دقائق. He is good except of 4 episodes of vomiting. جاله vomiting كذا مرة. What is the recommendation؟ طبعا بعد تروما child فقد الوعي فيها، بعد هيت تروما بالذات وفومت دلوقتي، لا في حاجه ممكن تكون حاصله في البرين، هيماتوما بتتجمع او كده، وارجنت سي تي سكان الحقيقه ممكن يظهر ابيديورال هيماتوما او سكال فراكشر يبين لنا حاجه. فاهم حاجه تتعمل الحقيقه ارجنت سي تي سكان لهذه الحاله. يعني لو بيقول لي الاهم شيء اختاره من وسط دول السريع اللي هو يجيب البليدنج على طول، مش هأوبزيرف هو بيفومت وفقد الوعي، مش هستنى عليه، لان كل ما استنى ممكن الامور تزداد سوءا والهيماتوما تكبر. فانا مش المفروض على طول اعمل له هيد سي تي سكان اشوف اللي بيحصل يعني الاكس راي ممكن ما تبينش في الايرلي ستيجز، لكن السي تي سكان من احلى ما يمكن في حاله زي كده. السؤال ده بيقول 36 years old woman جات للphysician to discuss contraceptive options. She is currently sexually active with her husband and they have not been using any contraception.
She has no significant past medical history and takes no medications. جميل. She has smoked 1 pack of cigarettes daily for 15 years. هو كلمة has smoked معناها لسه بتسموك، اوكي؟ مش she used to، she was used to، لا، ولا she smoked، لا، she has smoked. ده ال present perfect معناها ان هي الى الان شغالة في السموكينج. She is allergic لللاتكس والكوبر. دي مشكلة يعني ايه بقى، الانترايتراين ديفايس هتبقى شوية مشكلة بالنسبة لها. A urine pregnancy test is negative. Which of the following contraceptive methods is absolutely contraindicated in this patient؟ طالما واحدة بتدخن يبقى الممنوع ممنوع ممنوع معاها اللي هي الايه؟ الحاجات اللي فيها الاستروجين عالي زي combined oral contraceptive pills، لان دي ممكن تزود التنزل للثرومبوامبوليزم جدا. فممكن ندسكاس other options للكونتراسبشن زي الكوندومز مثلا للميل، او بروجستين اونلي بيل ممكنه على اساس ان هي ما فيهاش استروجين، ولكن الكومبايند اورال كونتراسبتيف بيل فيها ايثينايل استرادايول، وده مع السيجاريت سموكينج يعمل ايه؟ ثرومبو امبوليزم او دي في تي، المشاكل كتيره جدا هي في غنى عنها يعني. فايتس ابسوليوتلي كونترا انديكيتد. لو عاوزه تاخد كومبايند اورال كونتراسبتيفز لازم توقف الايه؟ السموكينج. دي واحده بتسموك اهي، ادي الدخان اهو، وانا كاتب لكم ايه في حالات السموكينج ايه؟ this lady must avoid الحقيقه combined oral contraceptive عشان ايثينايل استرادايول مع الافكت اوف cigarettes is too dangerous، ومن الافضل نختار لها او تختار ايه حاجه اخرى، يا تبطل سجاير. مفيش يعني ايه اوبشنز كثيره هنا. 27-year-old gravida 1 para 0 at 15 weeks of gestation has a history of chronic hypertension. يعني حالة pregnant وعندها history of chronic hypertension. She presents with her first prenatal visit. يعني كويس ده معروف من الأول يعني إنها hypertensive وبقت حامل. vital signs كانت كالآتي: temperature 98، البلس 66، respiration 16، blood pressure 146 98. Okay, she stopped taking her blood pressure medications 6 weeks ago when she found out that she was pregnant. يعني في كتير قوي من الناس بيخافوا من الدراجز اثناء الحمل وبالذات في اول 3 شهور، فبطلت من نفسها كده. يعني دماغي قالت ايه بقى، نبطل الدواء احتياط. طبعا دي ممكن تبقى مشكله، في بعض الادويه بيحصل ريباوند معاها ومشكله، ولكن ده اللي حصل. of the following medications which one of the following medications is the best choice for treating chronic hypertension in pregnancy؟ بقول دي مش اسئلتي انا بشتغل عليها، فمعلش ساعات الستراكشر الجمل بتبقى غريب. يعني هو عاوز يقول which one of the following medications is the best choice for treating chronic hypertension in pregnancy. ايه البيست تشويس هنا في علاج الكرونيك هايبرتنشن اثناء البريجننسي؟ ومدي مجموعه حاجات. هو الحقيقه من الادويه المحببه ويعني الى حد ما بيعتبر ريلاتيفلي سيف اللي هو اللابيتالول، الفا وبيتا بلوكر، ده من احب الحاجات. ولكن انا بالاضافه لاستخدام اللابيتالول كعلاج الهايبرتنشن هنا في حالات البريجننسي، انا احب اعلق بكلمتين لان موضوع مهم قوي، ان هو الهايبرتنشن اثناء البريجننسي في قواعد ذهبيه في في التريتمنت اوف هايبرتنشن ان بريجننسي should begin لو السيستميك بلاد بريشر اكتر من 160، سيستوليك معذره اكتر من 160، او الدايستوليك بلاد بريشر اكتر من 100. يبقى ادي الليميتس بالنسبه لعلاج الهايبرتنشن في البريجننسي 160 على 100. اكتر من كده ابدا استخدم ادويه، وزي ما قلنا اللابيتالول من ايه احب الحاجات. ولكن في قاعده ذهبيه جدا لازم اعرفها وهثبتها في كل السلايدز الجايه. we should avoid او must avoid SE inhibitors في البريجننسي as they increase the fetal morbidity and mortality. تعمل abnormalities، تعمل morbidity mortality للفيتس. فلو تقول لي ايه استخدمه اللابيتالول وايه ما استخدموش ما فكرش فيه في البريجننسي، الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتورز ممنوعين. بكررها they are so dangerous وللجنين ومؤذيين جدا. فارجو ارجو ارجو ما حدش يغلط ويدي اي سي انهبيتور لواحده بريجننت، ما يحصلش يعني، ده ما يحصلش. فهندي زي ما شفنا اللابيتالول
زي ما شفت. نون فارماكولوجيك ثيرابي زي الويت ريدكشن وفيجرس اكسرسايز اللي بننصح بيهم الهايبرتنسيف في الاول، ده نوت ريكومندد اثناء البريجنسي. مش لا تقعد تتنطط وتعمل هيفي اكسرسايز، يعني some moderate walking exercise are okay، بس مش تنطيط يعني وايه وبقيت ويت ريدكشن جامد وهيفي اكسرسايز، ما اقدرش في واحده بريجننت. فانا الى حد ما الميديكيشنز هتلعب دور ايه مهم ايه هنا هوت. alcohol and tobacco use should be strongly discouraged. دي مهمة جدا جدا. الكحول والتوباكو يعني السجاير والكحوليات كلها تتمنع أثناء الحمل تماما. الحاجة اللي بعد كده الفارماكولوجيك انترفنشن ممكن يبقى بلابيتالول، وده اللي أخدناه في ده، لكن نيفيديبين ينفع. ميثايل دوبا جميل is recommended as first line therapy because of proven safety بتاعتهم. فلو يقول لي انا هستخدم ايه، ممكن مره السؤال يجي لي لابيتالول زي ده، ممكن مره نيفيديبين، مره ميثايل دوبا. لازم ابقى عارف مين ثلاثي الجميل هنا في علاج الهايبرتنشن اثناء الحمل: اللابيتالول، النيفيديبين، والايه الالفا ميثايل دوبا. لكن ايه اللي ممنوع؟ الايه الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتورز دي ممنوع ايه تماما زي ما قلنا. واحد عنده 27 سنة جاي للإي آر بكومبلين من نيزال بين وبلوكد نوز ومسدودة وفي بين جامد. On examination he has bluish discolored swelling over bridge of the nose. His friend tells you he was assaulted 4 days ago. حصل ضرب وخناقة واتخبط واتضرب في دماغه ومناخيره. What is the most likely cause of the symptoms؟ يوم ما الاقي bluish discoloration ونيزال obstruction بعد تروما، دي غالبا ايه حالة ايه؟ سيبتال هيماتوما كده متجمعة. دي يعني الدايجنوزس الرئيسي غالبا هتبقى حالة ايه؟ سيبتال هيماتوما. فهو مع التروما زي ما شفنا كده هو بلوكد نوز وسيفير بين، وفي الاكزامينيشن بلوش ديسكالرد سويلنج على البريدج اوف ذا نوز، دي تمشي مع سيبتال هيماتوما اللي هي دي رير وحاجه مش كومن قوي. الايرلي دايجنوز تريتمنت از امبورتنت ليها الحقيقه تو بريفنت ابسس فورميشن. تخيلوا لو ابسس اتعملت هنا هتبقى مشكله كبيره. سيبتال بيرفوريشن وسادل نوز ديفور، كل دي كومبليكيشنز ليها. يحصل perforation، يحصل saddle nose deformity and potentially permanent complications. فعشان كده لما بنتكلم على السبتال هيماتوما دي تشخيص مهم قوي. بنشوف النوز بعد التروما اوبستراكتد وبلوش ديسكالاريشن، بيبقى لونه بلوش طبعا في الرياليتي، بس هنا رسمنا احمر عشان بس التوضيح. لكن لو توركت ممكن تنتهي بمشاكل ابسس، perforation، saddle nose deformity، حاجات بيرمنت، ولذا وجب علاجها early. يعني عشان كده الاي ان تي يلعب دور كبير هنا. The most common symptoms noted in children were nasal obstruction. اكتر حاجه يقول لك مناخيري مسدوده وبين وراينوريا وممكن فيفر كمان. عيال بتتخبط في اللعب كتير جدا، في كوره مش عارف ايه، بيلعبوا ملاكمه مع بعض بهزار، تقلب جد، يحصل بعدها نيزل اوبستراكشن مع بين وراينوريا وفيفر. ده لازم ايه الجي بي يشوفها وراه الاي ان تي سبيشالست، لان urgent hematoma drainage is indicated for all nasal septal hematomas. لازم نعمل لها درينج، لان لو توركت هتعمل ابسس، perforation او saddle nose deformity. الثلاثه ايه حاجات مشاكل يعني خطيره جدا ويعني مقلقه. فاي سبتال هيماتوما ما تتسابش، انترفنشن ويتعمل لها ايه درينج يعني عشان نمنع هذه الكومبليكيشنز. والى اللقاء مع الاسئله القادمه باذن الله.